سأعيش رغم الداء والأعداء كالنسر فوق القمة الشماء. أرنو إلى الشمس المضيئة هازئة بالسحب والأمطار والأنواء. لا أرمق الظل الكئيب ولا أرى ما في قرارة الهوة السوداء. وأسير في دنيا المشاعر حالما غردا، وتلك سعادة الشعراء. أصغي لموسيقى الحياة ووحيها، وأذيب روح الكون في إنشائي، وأصيخ للصوت الإلهي الذي يحيي بقلبي ميت الأصداء. وأقول للقدر الذي لا ينثني عن حرب آمالي بكل بلائي، لا يطفئ اللهب المؤجج في دمي موج الأسى وعواصف الأرزاء. فاهدم فؤادي ما استطعت، فإنه سيكون مثل الصخرة الصماء. لا يعرف الشكوى الذليلة والبكى وضراعة الأطفال والضعفاء. ويعيش جبارا يحدق دائما بالفجر، بالفجر الجميل النائي. املأ طريقي بالمخاوف والدجى وزوابع الأشواك والحصباء، وانشر عليه الرعب وأثر فوقه رجم الردى وصواعق البأساء. سأظل أمشي رغم ذلك عازفا قيثارتي مترنما بغنائي. أمشي بروح حالم متوهج في ظلمة الآلام والأدواء. النور في قلبي وبين جوانحي، فعلام أخشى السير في الظلماء. إني أنا الناي الذي لا تنتهي أنغامه ما دام في الأحياء. وأنا الخضم الرحب ليس تزيده إلا حياة سطوة الأنواء. أما إذا خمدت حياتي وانقضى عمري وأخرست المنية نائي، وخبى لهيب الكون في قلبي الذي قد عاش مثل الشعلة الحمراء، فأنا السعيد بأنني متحول عن عالم الآثام والبغضاء، لأذوب في فجر الجمال السرمدي وأرتوي من منهل الأضواء. وأقول للجمع الذين تجشموا هدمي وودوا لو يخر بنائي، ورأوا على الأشواك ظلي هامدا فتخيلوا أني قضيت ذمائي. وغدوا يشبون اللهيب بكل ما وجدوا ليشووا فوقه أشلائي. ومضوا يمدون الخوان ليأكلوا لحمي ويرتشفوا عليه دمائي. إني أقول لهم ووجهي مشرق وعلى شفاهي بسمة استهزائي، إن المعاول لا تهد مناكبي والنار لا تأتي على أعضائي. فارموا إلى النار الحشائش والعبوا يا معشر الأطفال تحت سمائي. وإذا تمردت العواصف وانتشى بالهول قلب القبة الزرقاء، ورأيتموني طائرا مترنما فوق الزوابع في الفضاء النائي، فارموا على ظلي الحجارة واختفوا خوف الرياح الهوج
والأنواء، وهناك في أمن البيوت تطارح غث الحديث وميت الآراء. وترنموا ما شئتم بشتائم، وتجاهروا ما شئتم بعدائي، أما أنا فأجيبكم من فوقكم، والشمس والشفق الجميل إزائي. من جاش بالوحي المقدس قلبه، لم يحتفل بحجارة الفلتاء.